أبو ورد أمباسنيتي بالإله خلت 250 مليون بر بشم نفسير بعلت بيتهم عميت عمارة قبر مكائل مبعتها هوسبيتال لمهنات أمن سرس زنبرو دكتور مزقو قبر مكائل أتم مبعتها هوسبيتال هنسأتو مستزازمة قلقالو تحكمنا عديتات نسانات كمزهب حبيرهم بوانانت نعديتات ناي وليد ساقم قدم وليدن دحر وليدن نسمعو أسقاق نجر كفتح زخيل نعديتات ناي قلعون كنكن كي ولدا التراساوند نا تغبري صنحا مالتي مس ولدا خاني تحكيمن يولدا صقم زلهم قلعو او صنيحم زحكملو كوتاس ملو زخونه سيرفيس زرخبالو ناي ديتاتن ناي قلعون زلو حدا بخلاي درجه حمامو كيتفلطه زساق حزبي انا بعلي تفلطيو سلاذ نجي دما اوشتي حمام صنع زحمه دما دقيسكا زحكملو حدا ديبارتمنت زلوا كابزي حليفو كالوت وسختي قلقالات حكمنا هندبتاون حدورن حمامات زوهابلو مخانو زغلصو دكتور مزغبم اتما وقتا هوسبيتال هنصتون مزام ل 250 مليون بر كم زتبجته ابريهم وانا محداري وردا امباسنيتي ايتا ابرها ولاي اتزهنص موقتا هوسبيتال اب 1.6 هكتار مريت كم زعرف بمغلاص هنصتو انتزازم دما كابتا وردا حليفو نخالوت ورداتاتون حكمناو قلقالات نمهاب عدل كم زفتر غليصم هنصتو هوسبيتال كساب كم ورده عدلاي كتتلن دقفن كم زقبرون حبيرهم مبعتاو هوسبيتال نولت او كلتشحن شومنتن عمته مرت نمهناص امنو خرنعه تقميطلو گندما زمخنه خوينو تريفو زنبره دحر بزح تصويت بفتاو عدن تولادن از وردا بدكتور مزغبه ناب تغبار نمسغار انه ناب امنو خرنع مقمات بصحنا لنا از تكال نوردا امباسنيتي طرح زي كونس نخلن غورابتي ورداتاتون زغلغليو كساو موداتا هنصتو حزبن ممحدارن وردنا ሙሉ ድጋፍ ክገብር ጥራሕ ዘይኮነስ ሓላፍነቱን ክወስድዩ حلاف بيرو طعنا تግራይ ዶክተር አማኑኤል ሃይለም እቲ በዶክተር መዝገበ ገብሩ ሚካኤል ክህነጽ እምነሰረት ዝተነበረሉ መዋዕታ ሆስፒታል ህንጸቱ ምስተዛዘመ አድላይን አውት ሕክምና አመምላእ ክስራሕ ይሎም ዶክተር መዝገበ ቢሮናን ህዝብ ትግራይን መንግስት ትግራይን በመወካል ካብ ልቢ ከመስግኖ ይደሊ ከምዝ እንድሕር ክንተኻኸብ እንተኺልና ተስፋ እንተሪእና እንተተጀሚሩ نحن ون مس نفلطو مداركتا አካላትስ ናውት ኸውና ዝኸሉስ ኩሉ ክግበር ዝኽእል ምስ መሳርሕትና ኮይና ጻዕሪ ከም ንገብር ዶክተር መዝገበ ከረጋግጸሉ ይደሊ ነበርቲ ወረዳ አምባሰኔቲ በወገኖም እቲ መዋዕታ ሆስፒታል ቀንዲ ጸገመት ኸባቢ ዝፈትሕ ብምዃኑ ህንጸቱን ምጅማር እምነሰረት ምንባሩ ሕጉሳት ምዃኖም ገሊጾም ቆልዑና ውን ይሞተሉ ህዝ ካሞት ሕክምና እንተረኺቡ ካሞት ክድሕን እዩ ቆልዑና ብጽቡቕ ከዓብየ ኣየን ቆልዑና ተሐክሞም ከዓው እዮም ዝብል ተስፋ ናይ ተሕጓሰይ ይገልጽ እዚ ብሎማዓንቲ ዶክተር መዝገበ ወፋይነት ነፍሲሄር በዓልቲ ቤቱ ዓሚት ተማረ ስራሕ ዘሎ ታ ቀንዲ ጎዲላ ዝነበረት ታ ቀንዲ ዝመልኣ ዘሎ ጸገም ናይ እምባስነይቲ ስለዝኾነት حقي طبعا تتسمعني لعل كله